عظمت عنتك وجيتك من نرب النساء. حياك تعلتك وجيتك من نرب النساء وما احكي الردية واحكي بالوجدان. والله ما احكي الردية اي واحكي بالوجدان دبن على تريد ضبط لعمر الفحول وذاك المشكر يا يابا هواي اليوم منك حيل نتعذر فرحاني نجينا اليوم يا حيدر نحبكم من قلب ولسان وحق حسين والعباس ويقضوها يقضوها وكلف يقضوها مريض الروح ما تلقى الدواء وين هذيك تهدي الا سدوا حرف وزير من تقعد الدواء وين لجل عينك لو لقتت الدواء وين وعم عيون لعيونك هديه قصدنا من العماره وجانا متعنين جبار هذه ما كفل قصدنا من العمارة وجينا متعنين لبن عزها وذخرها وكحلة فوق العين لبن عزها وذخرها وكحلة فوق العين مدين ما يحيطر جلال اسمع ايش تقول عمارة اسمع ايش تقول عمارة ودين الحاكي اسمع وحق حيدر وحق حيدر على الكرار وحق حيدر على الكرار يا بلا ضاقت عليك اليوم مقضية وهاي الخوة وهاي الخوة لك هاليوم معنية ولا تهتم يا ابو كرار نقلب لك الحرية يوم الحال عجب زودين يوم الحال عجب زودين يوم الحال عجب زودين
ايش حياته من يجيك مزوز مبين طير العماره ايش حياته ايش حياته من يجيك مزوز مبين طير العماره يا سيد الهم بالبراجل زلم صفاه طيب جيتم شعلتي وعليك الطارش توت لبكره جيتم شعلتي وعليك الطارش توت حيدان على دين انا المطلوب جيتم فينا على دين ولي صبر جيتم فل علي الوفاء لليوم الوفينا ومن قبل الفرح ما ادري شو احشيله يستاهل هذا الزلمه الوفاء لليوم الوفينا ومن قبل الفرح ما ادري شو احشيله ولي يمشيله كنت وسنين نمشيله روح بروحه لو وياك متعلمين زين بطي هديه للصديق روح بروحه لو وياك متعلمين هدية للصديق السين ترى بقلبي اشوفك لا تظن بالعين وانا وياك واحد ما نصير اثنين انا وياك واحد ما نغير الراي حيدر وانت اللي عندك واحد من عطاي دار من دار الاهل كم بدنا ونريد نحلي الطيب من دار حيدر تطلبني تطلبني اليوم لو جات لك وفاي انت حزام ظهر وسيف اليمين تطلبني تطلبني ديون لو جات لك وفاي انت حزام ظهر وسيف اليمين حشمت العمارة وهل جا ها مريج وهل الفرحانه ها يا ما هم من الوقت يا اخوي مرايك هم من فراقك اللي راكبيه من ذي قارعتني انا وجيلنا وفي الدين ولا تقول ابن عمي هذا يا با من ذي قارعتني انا وجيلنا وفي الدين ولا تقول ابن عمي هذا اللي يحسب الوجهي انا خادم ممنون لابن عم وابني للقلب وابني لهاي العين انا حاضر انا حاضر لابن عمي وابني للقلب وابني للقلب وابني لهاي العين بس قتي حيدر وخلنا وياك يا ابن
جلالات منك من جل الدار جبت له سفر في بيات ما ثقل على الخطار جبت له سفر في بيات ما ثقل على الخطار وتسقى منكم جبنا له تعنيتك أبو كير تعنيتك وجيتك يا ابن عالي الشوان إلك دل ومضيف وقمقم وفنجان عنك سولف والوقال والصحبان إذا مو زين طبعك ما جيك من أرض ميسان والله بس حشم علينا وشوف نفسنا طول على الكلفات لو رحنا وتعنا والله على الكلفات لو رحنا وتعنا واحنا اهل المجر معروف حدونا على ايش في ودك وانت السيف المعناي هلا بهل المجر واللي قصد عناي يا بطل الكلاف البيك اقطع باي يا بنت انت يسرتي وانت هم يمناي يا بنت انت يسرتي وانت هم طبع بينا نحبه ذكر بينا المصايم ما نكره وطبع بينا نحبه ما نكره لصاحب صحفته ما نكره على الشدات نتعاون سويه عشر عرفنا كصيل وبيك شيل الراس يا المخلف عدوك خوف والوهواس عرفنا كصيل وبيك شيل الراس يا المخلف عدوك نظر بيك انتباها اي وحق عبا ياتيك قولا ياتيك قولا من لسانا قائلا يا ملك الحلو شلون ملنك ما كنت كاذبا ما كنت كاذبا بل كنت صادقا انا مستعد على اشتاف حملنك يا بقلبا يا قلب من بعد شي فيد قلباي وحس حتى الصبر هاليوم يا بقلباي لك عيني نقدمهن وقلباي وانت بكيفك اشتامر علي نظمت القواف نظمت القواف وجايب لك جزيرة شعار وجبتك مسرج مليوم حد الدار جبتك وجابت وخوش عندها اخبار جابت لك وادم بالضيج لتود لتود علينا لتود علينا بساعة التدوي اخاف منك يا ابن اعضايك الش ما اسوي اريدك تندبني بيوم الحديد اصير من تجوي حضنا حضنا عزام حضنا عزام في الشدة ظهر لك اللي اليوم قلبنا
قوي ظهر لك ولكن كرنا عد شهود لي فرق بين تجيه الناس تمشي برايه واتبعه وفرق بين الفلس كتري الا اخوته ولا ربعه وفرق بين اللي يجيك بساع محرب ما خلف طبعه نشامه وصافع الدوله وعلى البشر سمعه شتالك انا عرفن وضرك وصير من الشمس فيك شتالك انا عرفن وضرك وصير من الشمس فيك وضرك لذلك روحك اقطعها وذر لك وذرة ونادرة وتصعب علي خلونا نعوس بالله خلونا ومن ردنا نظل هناك عنا اليوم ودونا خلونا نعوس بالله خلونا ومن ردنا نظل هناك حيدر عنا اليوم ودونا اجينا وجايبين افراح خارجينا وجايبين افراح لديار اللي يحبونا صوت الاخوه صوت الاخوه يا صوت الأخوة يا حيدر اليوم صاحبية يا بولك قال لك بي وفه صاحبية قررت أعوفك لجن ما صاحبية غير موتن بس فارق حيدر على الميمر وعلى الميمر وعلى الميمر تعنتك وجيتك وردة سولفين تعلى المراجل تحضر مطقهن يا كلماتك ضجيلة شلون شلون وزنهن ومن وزنتك دق ميزان من وزنتك دق ميزان دق ميزان دق ميزان دق ميزان دق ميزان دق ميزان يا بتفير البن يا صاحب وانحدر بن السلام عليكم وانحدر واشتمر من نلم السن وانحدر بطريج الزين سلكة وانحدر ببد مشوب زلات وأذية امشي على طريج الزين حشى السمع والموزية الخي واللي زود الشوف بيه وتدري السادة هي ما تحلي وظلت بكيفك يا صاحب ذاك العصوحة ما متعلي يا برك الشوف رك الشوف والده يا وانت تعال وشوف قلبي يا ولنا من هنا رك الشوف والده يا وانت تعال وشوف قلبي يا هوا انت يا هوا انت لا شرق وشمالي يا هوا يا هوا انت هوا بارح يرد الروح لي واجب نعتن واجب وبعد لو خل واجب واجب نعتن ونوصل الهايب واحكي بتشوف العين وبث نشرة الاخبار واجب اجب نعتن ونوصل الهايب قحطان الاسد يقول واجب نعتن ونوصل لهاي الدار يا ابو احجي بتشوف العين وبث النشرة الاخبار دولة دولة اهل الهلا والزود دولة اهل الرصاص الحار سماي سماي مغيم ويمطر وصحلاي وصحلاي والطاهل غلط خصمي وصحلاي بكري حشم بي من تبزة وصحلاي اجيك سحوب بس امر عليه اجيك سحوب بس امر عليه وصيح واحنا جبال مرمر ما يعزنا الريح اجيك والله اجيك زحوم بس امر عليه وصيح واحنا جبال مرمر ما يحزن الريح
يطيح الكتف منه وحمله عيب يطيح. ندهني ندهني حذر ندهني من يصير ضيج العدوكم حنظل وقف على الريج ما نمشي ما نمشي نركض ركضة طويلة. عدوكم حنظل يا با حنظل حنظل صير انا على الريج ما نمشي ما نمشي نركض لك ركضة طول الريج هو نركض بالضجة وندر عليك زجة يا ابو بلغ طار شكلي انا انا اتعناك يا ابن الله وحق المصطفى ودينه انت انا من يصير الضيج وبلغ طار شكلي انا اتعناك يا ابن الله وحق المصطفى ودينه وعرفك خازن مروحة انا من يصير الضيج شنو بيلقى لنا تعذر انا خيمه وانا زنزال وصيرا سد الاسكندر ابخر من يذور الكون ايوه حق المصطفى وحيدين دهنا وشوفنا شويه وجهك سحب ماش على رجلي احتفرنا من احنا بهالوصية نتعب للصديق الزين كل ما يتعب علي وكل الزلم تنعد زلم بالضيج بيهم ما يجيك ولا يلش بالريج مو كل الزلم تنعد زلم بالضيج بيهم ما يجيك ولا يلش بالريج وبيهم ما تأمن بيه نوسمت وياه بطريج وبيهم أبد ما لا يسمع صوت الطجيج وبيهم مثل شخصك يا صاحب ضحى من الزلم كل هزلم يا شاعر ولا نعد بيها سليم واكو بيهم رمين او حتى يبد ما ينفهم الزلم لا نعد بيها يا شاعر نزلم كل هزلم واكو بيهم رمين او حتى يبد ما ينفهم واكو بيهم مثل العمارة وبعد ما ينفهم مثل الفشق مرات وحده صيب وحده تخيب السلم مثل الفشق مرات السلم مثل الفشق مرات وحده بس الصوت سمعوا الزلم مثل فشق مرات وحده تصيب وحده تخيب الزين يموت ويا الزين ترتيب العجب ترتيب نادر نادر جو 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 كله الزلم مثل الفشق مرات وحده تصيب وحده تخيب الزين يموت ويا الزين ترتيب العجب ترتيب نادر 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 هواي هواي تلقشات هواي تلقشات بس نادر ما تصادف ذيب يصح صاحب يصح صاحب يصح صاحب يصح صاحب الحج بيه يلوق وجرب صاحبك لو صار العرق بالسوق بذيك الساعة يبين لك يشرد مثل الغزالة وصباح ما ملحوق داب لا يبين مثل ابن العمارة يطق لو مطلوق الزلم الزلم كل هزلم وبهاي لا تحتار الزلم كل هزلم وبهاي لا تحتار
أنا أكرهك برجل ما يوصل الخوة. سيد أنا أكرهك برجل ما يوصل الخوة. حيدر تعلم قلبي في حبكم وأنتم لا تعلمون ما حبكم يعنينا. حيدر ترى القلك أجيب وما يجاك شلون وهو صاحبك وانت تتبجينه. وبالشدة يعوفك بينكم الرياض سيد ويدر عليك بالزلات والحيلة. اصحى يا عقلة عاشر تشذاب اقول ان هذا عقرب يقرص بذيله. سيد يلكلك محنة وطيب وديوانك يظل هيبة. اذا كلك تاريخ يتجدد يا خي طيبة وحقك لو حلق اسبح تدعنا لو تجيب. سيد محمد انا ابتبيك وانا خادم اهل العماره كلهم. انتم هلا شم من نسل عدنان. طب صوتك احمد ابوك. يا انتم هلا هاشم سيد محمد من نسل عدنان. يا ياب ويا جدك نبينا سيد الأكوان. يا جدك نبينا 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 سيد الأكوان سيد الأكوان. أنت علشان جدك أنزل القرآن. يا بنت علشان أمان جدك أنزل القرآن. أنا بكلمة أنت عنا اليوم من ميسان. شلمة الزينة عدك والنظيفة وحجيك حيل حزني. يعني ولدي بعد أنا بخدمته. شلمة الزينة عدك والنظيفة وحجيك حيل حزني. والنظيف أبو كرار إحنا اللي نجهبه. والنظيف نجيب الطيب بس للبي حمية. العمارة تعنت العمارة تعنت كلها بالتعداد. يا بالعمارة تعنت كلها بالتعداد وقلبان طفر ما عرفت أشراد. وقال لي قوم يا محمد وتعنى لها الشط وجروانه وطلع عليكم العرب يروي عطشانه. هالكل ما يبقى عانه خطر وطلع بستانه عن برمه فيه النانه. بس الطين على لسانه يسعد جمعة اخوانه. عاطري وقه ديوانه عاطري وقه ديوانه بالعقل نسب ذرعانه. طيب الوصايب نيشانه من نهر جبد عدوانه. يا طيبك غطانا وجاينا فيك عجمت القواف وجبت ناسي. باي انت المنك اخذ راي انت البيكر بعداي. هلا وميت هلا يتقاصد الهاي الدار. البشر فالك يغرك بالحج ماله. البشر فالك يغرك بالحج ماله ولكن من كبير الناس تبراله. الله ام كل من يفصل الثوب قالوا حلو تبصاره. هو مو ياحي يقوم استاذها ما يحل الرايه غير الشارحه. لا تبيس الزلمه من لسانه لا يغرك بالهلا وديوانه. السلمه من يتفرى من اخوانه ناس بيها تعين ما حد رادها. لا تقيس الزلمة من حجم العلي الموش الازح ما يلبسه ويرتدي. لا تقيس الزلمة من هدم العلي الموش الازح ما يلبسه ويرتدي. لا يغشك حتى يا
دقاتها انظر وجوه الزلم ودلالها انظر وجوه الزلم ودلالها وميز الباب من خيالها ويا الهوى جتالها جد نصحناها وابد ما فارها بالك من القال ما جلن ومن هو لا يربط يا عم ولا يحل عش السامة بس حجو كذاب اللي كلك فعل مهلت وما صار هو سناك تاهت وما حد يعرف وش بيها ساف الهباق ونزل وعاليها حلو تاهت وصارت خبط مخبوطة بس حيدر وين نلقاها الضبط مضبوطة بشبه سيوب الدهر مضبوطة وعلى سيوب الباشطة مخليها الله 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 تاهت وما حد يجاوب على اللغز صحيح موجودة ما حد يصفيها ويطلع الفرس يبقى ثوب الشرب أغلى من الخبز لقطة لاقطها فلا ناسيها نقطة القصة شرف للمرجلة مو لجلها حسين طاح بكربلة الله جاله وحط بعض منزلة هذا واقع ما حجو نحجيها هذا واقع والبشر لا مو سوى فرق بين الظلمة ما بين الضوء وفرق بين تشتعل الظلمة أنا ظلت محنة وظلت مروة وحياة الناس على الغزلان تتلوى ما ظلت محنة وظلت مروة وحياة الناس على الغزلان تتلوى ما ظلت محنة بناسنا وطيبة والحر والبخت ما يحجي ترتيبة والعدة بخت والما فرق جيبة كلها تريده والعباس والنخوة يا لطيف وما يصح لك لطيف حس السامع الخبطة تخبط الملثق والشريف يا لطيف وما يصح مثلك لطيف الخطة تخبط الملثق والشريف والنشيط اليوم ياكل بالضعيف على المصالح صارت ومن خوة تاهت تاهت وضعت على خلاها والحقيقة اليوم تاهت وضعت على خلاها والحقيقة من الكذب خبطوها تاهت وضيع علي مسراها والحقيقة اليوم وين القاها الدنيا خربانة وزلمها وياها والسودة ويل بيضة شوشوها السودة ويل بيضة ما ترغم شلع حيا البيضة حلوة السود ما بيها النفع كتر ذن من ذنيت وقلح القلع والسودة من البيضة ما عرفوها فرق بالمفتوح ويصر مهار مثل فرق الطهق والحس انكسر مثل فرق الراح وحزام الظهر مثل فرق النايم وقع دوحة جاف من النوم مقعد يا بشر نايم انت الماي من حدرك عبر جاف من النوم مقعد يا بشر نايم انت الماي من حدرك عبر افطن بدنياك مسبح الخبر ركز ولا تغرك الناس وجود الكرم مو سلعه وينحاش اسمع اسمع الكرم الكرم مو سلعه وينحاش مو كل من لبس قاط نقول هذا الباش يتميز البرد بطلعة النفاش بلي الفشق ما يرمي الرشاش بلي بلي الفشق ما يرمي الرشاش قاموس الشعر صاير لعنواني كسر يمنا يكسر واحجب ساني فن الشعر عذنا وعذنا ناموسه يحلى الملعب لو تحلى الهوسه يحلى الملعب إلا وتحلاه الهوسة شاعر من يسولف يعرض دروسه موش يسب هذا ويحجب العالي
كسر يا منايه كسر واحجب انساني. لازم علي هوس ابحث يتأمل ترى الهوسه شريفه وتستحق تخجل اذا الفلاح يكسر بيده المنجل يضيع عليه الاول ويه التالي كسر يمنا يكسر واحجب لساني لازم علي هوس ينظر بعينه ينظر على المقابل شنه تقييمه لازم علي هوس ينظر بعينه ينظر على المقابل شنه تقييمه وحسب حساب للميدان خلي يعرف قوانينه ميدان الشعر معروف موش تقول حسباني كسر يمنا يكسر واحجب لساني عمن ويهواي المجد حطن ها ها يمكن حزمت القواف وابد ما ظلن تعنن ويهواي وعالمجد حطن حق انسولف الماضيك حيدر حق انسولف الماضيك وعلى الشام تتعنن انا ابن النجر قاصد لها البغداد هذول اهل الكرم يا ناس دول اهل الملح والزهر هذول اهل الكرم يا ناس دول اهل الملح والزهر يوم جبنا لك ثمر هل يا ترى الملح والزهر اليوم جبنا لك ثمر هل عدنا بيها انت زرعي وجبنا فيها قلوب دهوة بنصها انت تعلقين اليوم جت ميسان كلها وانت بعيونك شفت اذا يا حيدور طيبك نبت بالوادي نبت جميل مسقرين صفين وكل ما بين خلي القلب يحكي لك شرح لك تقول خلي القلب يحكي لك شرح لك وخذ منه وتقص بيدك شرح لك يقل اليوم رحمني شرح لك ارحل الروح لك فدوه وهديه تعبنا وجينا اليوم يمدارك او سمعنا الليل عنا وجينا نتبارك تعبنا وجينا اليوم يمدارك تقول الاسد وسمعنا الليل عنا وجينا نتبارك اعرفك من تعذب اعرفك من تعذب ترضى خطارك سعير سعير الهجر يا قلب شبابيك عصف ورياح لا تحنيك سعير سعير الهجر يا قلب شبابيك عصف ورياح لا تحنيك شبابيك انا مخلب بسط قلب شبابيك حد اردت من هواك يمر علي ادر عفيت عفت كل شغل عنده وجت لك عناي
افت عفت كل شغل عنده وجيت لك عناي وما جيتك الوحد جبت اخوت وياي اقل دينك علي وجيت ارتبها كثيرة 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 اصحاب ويا اصحاب اصحاب كثيرة اصحاب وانت الوع بعد هل اريد انا الوقت مني كثيرة اصحاب وبكير وانت الوع بعدها بعدها الاريد على الوقت مني ويا بعدها روح بتاني الملكة بعدها تريد الزين وليلقض حمية تريد الزين يحضر لون فالعيال وتريد الجال عد عينك مو شحسايت تنقال ويا تريد الزين يحضر لون فالعيال وتريد الكال عد عينك مو شحسايت تنقال وتريد الميد النقراز وبحتى يحز وزن الموشح جاي هني لكم جايب التجربة ويغني لكم يلقط احسن مفردة ويملي لكم وانت مطلعها وصلت مبدأ حمليت الشعر كله من جيت بوزن نصار وعقيله وسيت بوزن كلمة ونص ليكم من عجيت وضفيت المعنى في مبداها اليوم الزهير لك يا حلالك يغنى طار محمد وبجالك ويل يا ويل وبعد يطالك ويحجي ضربات الشعر وياها من ذب الدارمي اليوم الزهير لك يا حلالك يغنى طار محمد وبجالك ويل يا ويل وبعد يطرالك ويحجي ضربات الشعر وياها البذية من نجد ذبت جناس النصاح ثلاثة بس نفس القياس قفلة البيت بقفل يقطع نفاس وكل صحن الله نسمعناها من ذب الدار من حرك الضمير إن هالشطرين معناهن كبير الذكي يعرفهن والبيهن خبير تدور المعنى بتعب يلقاها عطلي يا دنيا وياي بالمضروب عدي ويا روح من الشمال تهواي يا دنيا وياي يا دنيا وياي بالمضروب عدي يا روح من الشمال تهواي كثير من الشعر نوردت عطي سير ودار مو حتى بذيه لك ولا لك خضي انا بزود العمارة عندي مناي انا بزود العمارة عندي مناي انا بزود العمارة عندي مناي يا ذخر الكنافة وبيكم اقطع فا انت السيف اللي بيمناي انت البيك اقطع فاي انت المنك اخذ راي انت البيك ارفز عجاي هلا ويد هلا يد قاصد الهاي الدار البشر بالك يغرك بالحج ماله البشر بالك يغرك بالحج ماله ولكن من كبير الناس تفراله الله
وكل ما يفصل الثوب قال يا وحلو تفصاله هو مو يا حي يقوم استاذها ما يحل الرايه غير الشافه لا تقيس الزلمه من لسانه لا يغرك بالهلا وديوانه الزلمه من يتبر من اخوانه الناس بيها تعين ما حد راتها لا تقيس الزلمه من حجم العلي المشله زحمه يلبسه ويرتدي لا تقيس الزلمه من هدم العلي المشله زحمه يلبسه ويرتدي لا يغشك حد حاضر يحكي بيه هو ما يندل يا خي نقاتها انظروا شو الزلم ودلالها انظروا شو الزلم ودلالها وما يزل وهداف من خيالها وياها العود جدالها تقد نصح لها وابد ما فادها بالك من القهر ما جل الومن هو لا يربط يا عم ولا يحل مش السالفه بس عزو جذاب اللي كل فعل مالت وما صار هو سناتها هوس هوس قاهت وما حد يعرف ايش بيها سافلها فوق ونزلها وعاليها حلو تاهت وصارت خبط مضبوطة حيدر وين نلقاها الضبط مضبوطة بجذبه سيوف الدهر مضبوطة وعلى سيوف الباشطة مخليها الله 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 تاهت وما حد يجاوب على اللغز ما حد يصفيها ويطلع الفرس يبقى ثوب الشرب اغلى من الخبز لقطه لاقطها فلا ناسيها نقطه القصه شرف للمرجله مو لجلها حسين طاح بكربله الله شاله وحطه بعض منزله هذا واقع مو حج ونحجيها هذا واقع والبشر لا مو سوى فرق بين الظلمه ما بين الصوره وفرق بين التشتري ما ظلت معنا وظلت مروه وحياي الناس على الغزلان تتلوى ما ظلت معنا وظلت مروه وحياي الناس على الغزلان تتلوى ما ظلت معنا بناسنا وطيبه والحظ والبخت ما يحجي ترتيبه والعده بخت والما فرق جيبه كلها تريده والعباس والنخوه يا لطيف وما يصح لك لطيف حس السامع عن خبطه خباط لملتك والشريف يا لطيف وما يصح مثلك لطيف الخطة تخباط الملتك والشريف والنشيط اليوم يا كلب الضعيف عن مصالح صارت ومو خوتك وتعالى تاحت وضاعت علي خلوها والحقيقة اليوم تاحت وضاعت علي خلوها والحقيقة من الجذب خبطوها تاحت وضايع علي مساحة والحقيقة اليوم ويلا القاها الدنيا خربانة وسلمها وياها والسودة ويا البيضة شوش بشوها السودة ويا البيضة ما ترهم شجع هاي البيضة حلوة السود ما بيها النفع كثر ذني من ذنيت وراح انقلع والسودة من البيضة ما عرفوها فرق بالمفتوح ويا الصمها مثل فرق الضحك والحزن انكسر مثل فرق الراح وحزام الظهر ومثل فرق النايم وقعدوها جاك من النوم مقعد يا بشر نايم انت الماي من حدرك عبر كافي من النوم وقعد يا بشر نايم انت الماي من حدرك عبر ظلم دنياك مستحى الخبر ركز ولا تغرك الناس الكرم مو سلعه وينحاش الكرم الكرم مو سلعه وينحاش مو كل اللي بس قاط نقول هذا الباش يتميز البرد بطلعة النفاش بلي الفشق ما يرمي الرشاش بلي الفشق
الفشق ما يرمي الرشاق قاموس الشعر صاير لعنواني كسر يا بناي اكسر واحجب لساني من الشعر عدنا وعدنا ناموسة يحلى الملعب الا وتحله الهوسة يحلى الملعب الا وتحله الهوسة شاعر من يسولف يعقل دروسة مو شو سد حذاك ويحجب العالي كسر يا بناي اكسر واحجب لساني لازم علي حوس ابحث يا يتأمل ترى الهوسة شريفة وتستحمد خجل إذا الفلاح يكسر بيده المنجل يضيع عليه الأول ويه الثاني كسر يمنى يكسر واحجب لساني لازم علي حوس ينظر بعينه ينظر على المقابل شنه تقييمه لازم علي حوس ينظر بعينه ينظر على المقابل شنه تقييمه وحسب حساب للميدان خل يعرف قوانينه ميدان الشعر معروف موش تقول حسبالي كسر يمنى يكسر واحجب لساني لخل وياك زاد الزهر جد ماي ويروح بشوق عليه هو إذا ما يعتني ويا صلرايك جدني أقصنا ولا ذب على الوطية إذا ما يعتني جد ما يقصنا ولا ذب على الوطية إذا ما يعتني جد من هيك أقصنا ولا ذبنا وصديق الزين ميت حساب وصديق الزين ميت حساب حسبنا الكل اليوم مجموعين نقل لبو علا ونف مبروك ومهنا هو يمناك تلوح المالوح يمناك تلوح المالوح يمناك تلوح وحق اللي بغم الذر بلادي ربحان الذي يصل خويه لو خليت فاخر بين خوانا حيدر لو خليت فاخر بين خوانا يعل على الشماته وتبقى حيرانه وحالاته من يقول الكلمه بلسانه وبدونا وذونا وهذا شيء يقوله
على سنين صدق يوم ما نجافي ونتعلى صديق الزين والله بليل الانوافي حدر اندهن بساعة الذكلة فجيك معزم وحافي انت عنا الزين نقصد نوصل لدارة نقصد نفرح احنا ويا نشوفه ونسمع اخباره وانا ابن المجر معروف هم وزير العمار ونروح نروح للي ودي شحيل وديه لحن وجزير الشوق يروح نروح للي ودي شحيل وديه لحن وجزير الشوق ودي على يدين جيت اقضيه وديه ليلي كثر فضلك علي تشارج بالفرح وياه وحمل المايل نشيله يا بلوش حوش فاه الماي من عين لبديله ما يعتني ويقول لك ليش انت بعد يا اخوي تهتيله انا المطلوب وانت اصبح الديان وللديان جينا اليوم نوفيله وخلونا نهوس عليه خلونا وبطور محمد واليوم اغنيل يا لغز البدو وانت واتصل بيه يا لغز البدو وانت واتصل بيه عمري تعبك طريقي واتصل بيه الك فرحان قلبي واتصل بيه غرس الفرح منه وهاي هي حيدر انا قاصد لك وفرعي كورته واجلت وانا ممنون من عفوس وانا مو نخوة تخيل انا قاصد لك وفرعي كورته واجلت وانا ممنون من عفوس وانا مو نخوة تخيل انت يا العشت بدليلي انت يا العشت بدليلي وانا يا حيدر ونازف حمامة صرت بدياره ونازف فرد الدرد من غصبا عليه سيد هلا بيكم يا خوت وهلا بجيت كام شكورين خلي كمان العمارة ومنين مكان هلا بيكم يا خوت وهلا بجيت كام واحنا من الزمان الفات محرومين من عتكام عاشور هسرته اح قلبي من شفتك ها وجبت وجاباني ها وطيرك عجاني ها تيرك وجاباني حد ولحد دور سماط إذا ما يعتل ويا صلغايك جدني أقص النولب بعلى الوطية إذا ما يعتلي جد ما يقص النولب بعلى الوطية إذا ما يعتلي جدني أقص النولب بعلى
وصدوج الزين ما تحسب حسب الناس وصدوج الزين ما تحسب حسب الناس لكل اليوم مدموعين لكل وعلا ألف مبروك ومهنا تقول تقول او يمناك تلوح المالوح يمناك تلوح وحق اللي